tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer des J8 frangipane, très faciles et super délicieuses. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر مثلثات مرقة بكريمة اللوز لذيذ بزاف وسهلين في التحضير، نتمنى يعجبوكم. وبالنسبة للمكونات، اول حاجة غادي نحضر جوج ديال الكريمات. pour les ingrédients je vais préparer 2 crèmes. بالنسبة للكريم باتيسير، pour la crème pâtissière غادي نحتاجو جوج ديال البيضات، 2 œufs، sachet ديال فاني، un sachet de vanille، الحليب، le lait، بودرة ديال الكريم pâtissière، la poudre de la crème pâtissière، والسكر، le sucre. وبالنسبة لكريمة اللوز pour la frangipane غادي نحتاجو الزبدة، le beurre، بودرة اللوز، la poudre d'amande، جوج ديال البيضات، 2 œufs، والسكر، le sucre. في واحد الكاسرول غادي نوضع الحليب. dans une casserole je vais mettre le lait، نضيف ليه sachet ديال فاني، je rajoute la vanille، وهنا تقدروا تنسموا باللي بغيتو. نضيف السكر، je rajoute le sucre، نوضع الحليب على النار باش يسخن، je vais chauffer le lait. وفي واحد الاناء غادي نوضع جوج ديال البيضات. dans un bol je vais mettre les œufs، نضيف ليهم البودرة ديال الكريم باتيسير، je rajoute la poudre de la crème pâtissière. أنا نقدروا نعوضوها بالنشا، il peut être remplacé par la maïzena. الحليب سخن، غادي نضيف واحد شويه الخليط ديال البيض شويه بشويه، وانا كنحرك باش البيض ما يطيبش. je rajoute le lait chaud au mélange des œufs petit à petit en mélangeant. نرجع الكاسرول على النار ومع التحريك المستمر حتى نحصل على كريمه. remets ma casserole sur le feu sans cesser de remuer jusqu'à obtenir une crème. نوضعها في واحد الاناء، je mets ma crème dans un bol، نغطيها بالبلاستيك الغذائي اللي ضروري يلمس الكريمه. je filme au contact، نخليها تبرد، je laisse ma crème refroidir. ودابا غادي نحضر كريمه ديال اللوز. je prépare la frangipane. واحد الاناء وضعت الزبده. dans un bol j'ai mis le beurre، ضفت ليه السكر، je rajoute le sucre، وغنخلط هاد جوج المكونات مزيان. je mélange les deux ingrédients، نضيف البيض، je rajoute les œufs، نخلط مزيان، je mélange، ونضيف البودرة ديال اللوز، je rajoute la poudre d'amande، ونخلط مزيان حتى ينسجم اللوز مع الخليط ديال البيض. بعد ما بردت لا كريم باتيسير غادي نضيفها الكريمه ديال اللوز. ma crème pâtissière a bien refroidi، je la verse sur la frangipane. نخلط هاد جوج الكريمات حتى نحصل على واحد الخليط متجانس. je mélange bien pour bien homogénéiser les deux crèmes. ضروري الكريمه ديال الباتيسير تكون عندنا بارده باش ما تذوبش الزبده اللي كاينه في الكريمه ديال اللوز ونحصلوا على واحد الكريمه اللي جاريه. ou bien laisser la crème pâtissière refroidir pour ne pas faire fondre le beurre qui est dans la crème et liquéfier la pâte. انا خديت العجين المورق اللي غادي نقطعو مثلثات، كان فات لي حضرته في القناه، نخلي لكم ان شاء الله الرابط في صندوق الوصف. je vais couper la pâte feuilletée en triangle. pour la pâte j'avais déjà partagé avec vous la recette، vous allez trouver le lien dans la barre d'infos. وفي واحد اللاطه اللي عليها الورق ديال المطبخ غادي نوضع المثلثات ديالي. dans une plaque chemisée de papier sulfurisé je vais mettre mes triangles. بالنسبه للمثلثات من الاحسن ديروهم متوسطين في الحجم، ما يكونوش صغار وما يكونوش كبار. غادي ندهن المثلثات ديالي بالماء. je vais badigeonner les triangles avec de l'eau.
وغادي نوضع الكريمه ديالي. جو مي ما كريم سور لي تريونغل. نحاولوا نخلو 1 سنتيم في الجناب ديال كل مثلث. on laisse à peu près 1 centime sur les bords de chaque triangle. ونعاود نغطيهم بمثلثات وحدين اخرين. je remets un autre triangle sur le premier. نضغط عليهم واحد شويه باش يتسدوا. j'appuie un petit peu. بعد ما ساليت حضرت واحد الكلاصاج. j'ai préparé un glaçage. واحد الاناء وضعت بيضه. dans un bol j'ai mis un blanc d'œuf. ضفت ليه السكر كلاصي. j'ai rajouté le sucre. بواحد الفرشيط غادي نخلط هاد جوج المكونات. je mélange les deux ingrédients avec une fourchette. نضيف ليهم واحد الخيط ديال عصير الحامض. je rajoute de jus de citron. خلط مزيان حتى نحصل على هاد القوام يكون شجري. je mélange jusqu'à obtenir cette texture. غادي ندهن المثلثات ديالي بالكلاصاج. j'ai badigeonné mes J8 avec le glaçage. زينتهم باللوز شرائح. je mets les amandes effilées sur le glaçage. سخنت الفران على 180 درجة وغادي نوضع فيه المثلثات ديالي ما بين 30 حتى ل 40 دقيقة. j'ai préchauffé le four à 180 degrés. je vais enfourner mes J8 entre 30 et 40 minutes. بعد ما دازت المدة كما كتشوفوا معايا كيعطينا واحد الكمية ما شاء الله ما بيهاش. خليتهم حتى بردوا مزيان. عاد غادي نرشهم بالسكر كلاصي. mes J8 sont cuites. une fois refroidis, je vais saupoudrer légèrement le sucre glace. ونضعوهم في واحد البواطه 3 ايام حتى ل 4 ايام يبقاو محافظين للبنه والقرمشه ديالهم. وكنقدمهم بالصحه والراحه غزالين في الشكل ولذات في المذاق. لعشاق الحلويات وخاصه الفرنسيه اكيد غادي يعجبوكم. mes J8 sont prêtes, super délicieuses, croustillantes à l'extérieur avec une crème fondante à l'intérieur. un vrai régal. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبار. on se donne rendez-vous mercredi prochain ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار الاربعاء مع وصفه جديده. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.